8 شهور تا كان راجلي بكثرة المشاكل العائليه، هو انني كنطالب انني نرجع في حالاتي لبلادي. انا ما بغيتش، انا مشيت لعند راجلي باش نقعد معاه، يعني باش ندوزو اجازه تما انا وياه، ماشي باش نمشي يقعد معايا سيمانه ويرجع للرياض ويخليني، يقول لي غير تولدي، غير تولدي نرجع ناخذكم. علاش هذا الشيء هذا كله؟ اني بقيت كنهضر على راسي تما مع دارهم، مع ماه ومع باه، كنقول لهم بغيت نرجع في حالاتي صافي. علاش جبتوني من بلادي؟ كان خليتو لي من بلادي. راجلي قاعد معايا سيمانه وتبدل عليا. يعني قلت لكم ما جيت فين نوصل بالحمل ديالي 8 شهور في بنتي حتى كان رامي عليا من الطلاق. وتخيلوها، تخيلوها معايا، وحده مازال ما مكملاش في ديك البلاد حتى شهرين، منبوذه، ما قبلونيش، ما عجبتهمش، ما حملونيش، طريقه تفكيري، طريقه كلامي، طريقه هضرتي، مشيتي، ما عجبونيش. صافي، يقولوا كانه كي قلت لكم كائن فضائي نزل عليهم. مي طالبت انني نمشي في حالاتي، تعرضت للاهانات، تعرضت للضرب، تعرضت للحظر من الانترنت، ضربوني. من بقيت كنطالب انني صافي، يعني كنغوت، كنقول لهم بغيت نمشي في حالاتي، بغيت نولي لدارنا، بغيت نرجع لبلادي. ضربوني، واحد ضربني ديك الوقيته، واحد ضربني بخيط الارجيله، كيقولوا الشيشه، وواحد ضربني بحديده، يعني كان كيضربني هكا بالحديده صغيره. واحد من بقيت كنغوت، يعني كنقول لهم حشومه عليكم، صافي انا بغيت نمشي في حالاتي، علاش كديروا لي هكا؟ كيضربني، ضربني بالتصرفيقات. هذه اول مره. وكانوا قاطعين عليا النت.